خيار خيار. خالي ليش وقفت؟ وصلنا ساعة. خالي هاي سيطرة يم المفراس، هسه ازدحام ازدحام. شنو؟ انت ما تعرف السوق عاد. ها سوق انت؟ يلا يلا خالي السوق. يلا وين روح وين روح؟ منا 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 منا. اي هاي الساعة هاي الساعة يا عبد الرحمن الولد. تعال خالد، تعال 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 تعال، استريح هنا، استريح استريح. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. اخوي الدكتور ودانا عليك، يقول تسوي لي اشعه. شنو؟ ليش يسوي اشعه؟ بس اريد اتاكد، لابس فانيله جوا القميص، ما تشوف ايدي. شنو ايش فيها مكسورة؟ لا، حامل بصبع سادس. اخوي احنا نريد نتاكد، سوي لي اشعه لو مكسورة لو لا. اعتقد الكسر بعظم الفخذ. يا فخذ خالد، كان بس انت فخذك بيدك، كان رجلك شنو طالع كرش. احكي لي شنو سبب الاصابة؟ اخوي جاي يلعب محابس، قالوا له طق اليسرى، طقها بالحايط. وهسه؟ هسه الحايط بالسجن. اخوي فضنا الله يخليك. اعتقد الكسر بعظم الحوض. يا حوض خالي، هسه راح يبدلوا له ويخلوا لك حوض سمك. اخوي استعجل الله يخليك. يا حجي ارفع ايدك حتى اخذ لك اشعه. لا ما اقدر ارفعها، تاذيني. اعتقد الكسر بعظم الباط. يا باط خالي، منين جبت هذا؟ حتى بالباكه ما موجود. حجي لازم ترفع ايدك. اخوي انا اعرف دروبه، راح اخليه يرفع ايده. فوق يرفع ايدك، فوق يرفع ايدك. ها شفت؟ يلا يلا طلع موبايلك وقص لها صوره، يلا بسرعة. ليش عنده كسر بالصورة الشخصية؟ لا لا حبيبي، بس تقص لها صوره حتى تراويها للطبيب، لان ما عندنا افلام. ادري ايش رايك منك، كان فيلم جاكي شان هي اشعه. لا حبيبي، قصدي ما عندنا هاي النايلونه السوداء اللي تراويها للطبيب، فتقص لها صوره بالموبايل توديها للطبيب يشوفها. بالموبايل. ايه. اي بعد فد مرة يكتب لنا العلاج من سوق بليل، ليش نروح على الصيدليات؟ سمعت خالي؟ شفت التطور؟ الاشعة بالموبايل، اضغط على نفسك ونجمه وشباك واحصل على اشعه لعظامك. شو يسوي يا اخوي؟ ما ادري شو يسوي غير هو التقشف. يا تقشف، هاي لو بيها مصلحة أهل الكراسي كان ما قالوا تقشف، بس لأن مصلحة المواطن صاحوا تقشف. أخ أخ أخ. مع السلامة، السلامة. شوية دخت، راح أفتح بلوتوث وارسل لي مغذي.